الله. تقيل عليك يا نوجة؟ يلا تاني؟ تاني هتمسك معايا. يلا برافو. الطبخ جميل قوي. الطبخ جميل؟ انت شطورة وجميلة. خلاص هنعمل ايه دلوقتي؟ هنسيب المكرونة ايه؟ تتسلق؟ صح؟ صح. وبعدين هنعمل ايه؟ وبعد كده هنعمل بختين عشان هو بتتوشي. انا بقى هت يلا نروح نحط الفراخ رخره. يلا الميه كده كده ترميها كده. لا بالراحه يلا. ها كده. ها على مالك بالراحه. ايوه شطور عشان ما تعيطش. يلا تاني عيطت اصلا. يلا شطوره برافو. هتعملي ايه يا نوجه؟ انا بحط الزيت. حطي يلا. كتر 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 كتر. بس بعد كده هنحط التوم. يلا برافو يا نوجه. هتحطي ايه يا انج؟ الطماطم. عصير الطماطم. وعندك شويه انا عملتهم جميل بشكل المكرونه. يلا نعمله بقى. هتعملي ايه؟ انا هعمل الثوم. هتدقيه؟ إيه؟ يلا الميه. بس استنى ما احط الثوم. الميه عشان نعمل مكرونه. يلا